الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة شيخنا شيخ الحديث في الصحيح لمسلم زين الملة والدين خادم الحديث النبوي الشريف المقري السيد عارف الدين حفظكم الله وأكرمكم في الدارين ومتعنا بعلومكم وبركاتكم آمين. حصل لك الإجابة عن شيخك وسيدك وسندك الشيخ وادي الحسين الدوبندي، وهو قال: حصل لي الإجابة عن شيخي وسيدي وسندي الشيخ إبراهيم البليابي رحمه الله تعالى، وهو يروي عن شيخه المحدث شيخ الأمير محمود حسن الدوبندي قدس سره عن الشيخين الجليلين الكريمين العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتوي، والشيخ العلامة فقيه العصر رشيد أحمد الجنجوهي، وهما يرويانه عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجدد الدهلوي عن مولانا شيخه المحدث محمد إسحاق الدهلوي عن جده لأمه المحدث لحجة الشاه عبد العزيز الدهلوي عن والده الإمام الشاه ولي الله المحدث الدهلوي عن الشيخ أبي طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني عن أبيه الشيخ إبراهيم الكردي عن شيخه السلطان المساحي عن شيخه شهاب أحمد بن خليل السبكي عن شيخه نجم الدين الغيطي عن شيخه زين الدين زكريا عن شيخه أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن شيخه صلاح بن أبي عمرو المقدمي عن شيخه فخر الدين أبي الحسن علي بن أحمد بن عبد الواحد المعروف بابن البخاري عن شيخه أبي الحسن المؤيد بن محمد الطوسي عن فقيه الحرم أبي عبد الله محمد بن فضل بن أحمد الفزاري عن الإمام أبي الحسن عبد الغافر بن محمد الفارسي عن أبي أحمد محمد بن عيسى الجلودي النيسابوري عن أبي إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه الجلودي عن مؤلف هذا الكتاب الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي الحسن مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى عنهم أجمعين. قال: حدثني عبد الله بن مطيع قال: حدثنا هشيم عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال: قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما: سورة التوبة؟ قال: التوبة. قال: بل هي الفاتحة